وصلنا خنيت شويسي باي بغور بإسرائيل باسم راعود نجيب اسنيو خين فرامن بشويس نجيبون الجالس فوق الشاروبيم اليوم ظهر في أورشليم ركبنا على جحش بمجد عظيم وحوله طقوس نيام جيروس وصلنا خنيات شويسي بايبي وبورون بإسرائيل أفيز مرات الجفيس نيو خنفراد بشويسي تهيبو في الطريق فرشوا القبصان ومن الشجر قطعوا الأغصان وهم يصيحون دل الحال وصلنا بشيرين دافيد وصلنا كينت شويسي بايبي بغورهم بإسرائيل إفز مرات جفز نيو خنفران بشوي سنتهيمو اليوم تمت الأطول من النبوءة والأمثال كما تنبأ زكريا وقال نبوءة عن الصدر